قال النبي صلى الله عليه وسلم: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: الإمام العادل، وشاب نشأ في عبادة الله سبحانه وتعالى، ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله رب العالمين، والرجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه خشية من الله سبحانه وتعالى، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. هذا الحديث يدل على فضل عظيم ونعيم خاص يمنحه الله سبحانه وتعالى لأصناف معينة من الناس يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون. هؤلاء 7 هم الإمام العادل، لأنه يحقق العدل بين الناس ويمنع الظلم، والشاب الذي نشأ في عبادة الله سبحانه وتعالى، لأن العبادة في سن الشاب دليل على الإيمان القوي، والرجل الذي قلبه معلق في المساجد لأنه يحب بيوت الله ويكثر من الصلاة فيها، ورجلان تحابا في الله لأن المحبة في الله من أعظم القربات، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله، لأنه قدم خشية الله على شهواته، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها لأن إخلاصه كبير ولا يريد الرياء، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه لأنه تأثر بذكر الله وأخلص في عباده. نسأل الله أن يجعلنا من هؤلاء 7 وأن يظلنا تحت ظله يوم لا ظل إلا ظله، آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.